بيبدأ الفيلم مع ناس شكلهم غريب اللي بيهاجموا عيلة وبيموتوا أفرادها وبياكلوهم. بس لما بنرجع بالأحداث بنعرف إن الناس دي كانوا من ضمن الناس اللي عايشين في صحراء نيو مكسيكو اللي كانت أمريكا بتعمل فيها تجاربها، وهم من الناس اللي رفضوا إن هم يسيبوا بيوتهم وراحوا استخبوا في منجم في الوقت اللي أمريكا كانت بتحدف فيه قنابل نووية في المنطقة دي، على علم إن كل اللي فيها مشيوا. بس القنابل دي لما اتحدفت أثرت على جيناتهم وشوهتهم وغيرت طبيعتهم البشرية، وبقوا عايشين في الصحراء على لحوم البشر اللي بيصطادوهم. واللي كان منهم واحد قاعد في بنزينة شغلانته ان هو يبعت لهم البشر اللي بيعدوا من عنده على اساس ان هو طريق مختصر، واللي بتكون منهم عيلة مكونة من الاب بوب والام وبنتين، واحدة اسمها لينا والتانية براندا، والابن بوب وزوج لينا داج وطفلتهم الرضيعة كاثرين، وطبعا كلابهم بيوتي وبيست. والعيلة دي بتكون في طريقها لكاليفورنيا عشان يحتفلوا بعيد جواز باباهم وامهم ال25. بس يا عيني يا فرحة ما تمتش، وده بيحصل لما بيوتي بتدخل المحل وبتدخل وراها لينا عشان ترجعها، ولما بيشوفها بيفتكر ان هي تطفلت عليه وشافت المجوهرات اللي هو سارقها من الناس اللي كان بيقتلهم. عشان كده قبل ما بيمشوا بيقول لهم على الطريق المختصر اللي هيوديهم لاكل لحوم البشر، وبيقول لهم ان هو هيوفر لهم ساعتين، وده بيفرحهم لانهم ما يعرفوش اللي هيحصل لهم هناك. وبيتحركوا وبياخدوا فعلا الطريق المختصر، وهناك بيقعوا في فخ المسامير اللي بتبوظ لهم كاوتشات عربياتهم، عشان كده بتقفوا ومش بيلاقوا لها حل. وغير ده مش بيكون في اشاره، عشان كده مش بيعرفوا يطلبوا مساعده. في الوقت اللي بوب الصغير وهو بيرجع كلابه بيكون في واحد منهم مراقبهم، بيكون باباهم قرر ان هو يرجع للبنزين عشان يطلب مساعده، وفي نفس الوقت بيطلب من داج ان هو يروح يشوف اخر الطريق اللي هم فيه. عشان كده بيدي مسدس لبوب عشان يقدر يحميهم وهم مش موجودين، وهو كمان بيكون معاه واحد. وقبل ما بيتحركوا بيصلوا وبيودعوا بعض، وبعدها كل واحد فيهم بيتحرك وبيروح في طريقه، وكلابهم بتنبح لانهم حاسين بالشخص اللي بيراقبهم. عشان كده لما بتفتح بريندا الباب بتهرب بيوتي وبيروح وراها بوب، ولما بتختفي ومش بيسمع لها صوت بينده عليها وبيمشي لحد ما بيلاقيها ميتة وفي حد اكل احشائها، وده بيخليه يخاف ويهرب، بس مش بيكون واخد باله من الطريق علشان كده بيقع وبيغمى عليه. وبتشوفوا واحدة منهم اسمها روبي، بس بتكون مختلفة عنهم لان لسه فيها انسانيتها ورافضة اللي هما بيعملوه، عشان كده بتفضل مع بوب علشان محدش يأذيه. ولما بيجيلها واحد منهم وهو بياكل بيوتي وبيطلب منها انها تمشي، بس هي بترفض وبتفضل معاه. في الوقت اللي بيوصل داج لاخر الطريق اللي بيكون عبارة عن حفرة فيها عربيات، وبتكون واحدة منهم عليها آثار دم بس هو مش بياخد باله منها. وبوب الكبير هو كمان بيوصل للبنزينة بس مش بيلاقي صاحبها، وبيشوف المجوهرات المسروقة وودن الإنسان الموجودة في الطبق. وغير ده بيشوف في الجورنال الأسرة اللي كاتبين عنها إن هي اختفت في الصحراء، وبيفهم إن هو وداه في الطريق الغلط ده بالقصد ليهم. عشان كده بيحاول يسرق عربية ويرجع لهم بسرعة، بس بيكونوا عاملين له فخ وبيضربوه وبياخدوه معاهم. ولما بيحسوا إن بوب الصغير اتأخر بتروح لبريندا بتدور عليه، عشان كده لما بتسمعها روبي بتمشي وبتسيبه وبتقدر ترجعه بريندا وبيعالجوا جرحه، وهو مش بيرضى يقول لهم ان في حد قتل بيوتي عشان ما يخوفهمش. وفجأة بيسمع صوت، علشان كده لما بيخرج بيلاقي بيست هرب، وبيوصل داج اللي بيكون معاه حاجات واخدها من العربيات اللي لقاها اللي بيديها لهم زي العبيط ومش فاهم سبب وجود العربيات دي، وبيعرفهم ان الطريق مسدود. وده بيخليهم يفتكروا ان الراجل العجوز كان مخرف لما دلهم على الطريق ده عشان هما ما يعرفوش اللي فيها. علشان كده قبل ما بيناموا بيكونوا عاملين لهم خطة، وهم ان هما معلقين باباهم بعيد عن الكرفان وبيولعوا فيه علشان هم عارفين ان هم لما هيروحوا له مش هيقدروا يسمعوا صوتهم وهم بيدخلوا الكرفان. وبيمسكوا بريندا وبياكل واحد فيهم العصفور، ولما بيشوفوا الطفلة بيمسكها. في الوقت اللي بيطفوا النار بتقدر لين تسمع صوت صريخ جاي من الكرفان، عشان كده لما بتروح وبتشوفه ماسك بنتها بتضربه، بس بيقدر يمسكها وبيهددها ان هو هيقتل بنتها. عشان كده بتسيبه يعمل اللي هو عايزه، وبتوصل مامتهم وكانت هتنقذهم بس بيضربها بالرصاص. وبعدها لما بتشوفوا لينا هيموت بريندا بتضربه بالمفك، علشان كده بيضربها هي بالرصاص وبيموتها. ولما ده وبوبي بيسمعوا صوت الرصاص بيروحوا لهم بسرعة، بس مش بيلحقوهم علشان خطفوا بنته وهربوا. ولما بيدخل داج وبيشوف مراته مش بيكون مصدق انها ميتة، وبيكتشف ان طفلته الرضيعة مش موجودة، وبيكونوا خايفين ومش عارفين يعملوا ايه لانهم لسه مش مستوعبين اللي حصل، لدرجة ان امهم بتسأل على جوزها لو رجع وعلى بنتها لين. عشان كده داج بيقول لها ان جوزها لسه مرجعش ولين نايمة لانها بتحتضر. في الوقت اللي بيوصل بيست اللي اكل بيوتي وهو نفسه اللي بيراقبهم، وبيموته وبيقطع له دراعه وبياخدها ليهم. عشان كده لما بيسمعوا صوت جاي من اللاسلكي اللي موجود في ايده بيخرجوا وبيلاقوه بيعرفوا ان بيست هو اللي عمل فيه كده. ولما بيسمع داك صوت طفلته في اللاسلكي بتصحى ابوته، علشان كده تاني يوم بيقرر ان هو يروح ينقذ بنته مع بيست اللي هيرشده لمكانهم. وبيعدي من النفق اللي كانوا مستخبيين فيه ساعة الانفجارات اللي بيطلعوا على مدينتهم اللي عايشين فيها. في الوقت اللي بريندا وبوب بيحاولوا يحموا نفسهم وبيعملوا لهم فخ وبيحطوا مامتهم واختهم كطعم عشان يقدروا يعرفوا بوجوده ويمسكوه ويقتلوه. بيكون وصل داج للمدينة المهجورة اللي مش بيلاقي فيها غير تماثيل، بس وهو ماشي لما بيلاحظ ان في موتور شغال وبيبص من الازاز بيلاقي بنته الصغيرة، وكان لسه هيتحرك عشان يروح لها بس بيجي واحد منهم فجأة وهو ماسك جثة وبيشدها.
عشان كده بيقدر يستخبى منه هو وبيست قبل ما يشوفه، ولما بيمشي بيحبس الكلب عشان يتحرك في هدوء ومحدش يقدر يأذيه، وبيروح علشان ينقذ بنته. ولما بيدخل البيت بيشوف واحد منهم بس بيقدر يعدي منه من غير ما يشوفه، وبيوصل لبنته وبياخدها وكان هيخرج بس بيشوفه وبيضربه. ولما بيفوق بيلاقي نفسه في صندوق فيه أجزاء بشرية، عشان كده بيتجنن وبيكسر الصندوق وبيخرج منه بسرعة لأن الريحة كفيلة إن هي تموته. ولما بيتحرك بيلاقي جثة بوب الكبير اللي حرقوه غارزين في دماغه علم أمريكا. وفجأة بيسمع صوت واحد منهم فرحان وبيغني، عشان كده بيروح له وبيسأله عن بنته بس هو مش بيرضى يقوله على مكانها، وبيقوله ان هما السبب اللي عملوا فيهم كده بسبب القنابل النووية اللي حدفوها عليهم اللي غيرت منهم وشوهتهم. ورغم ان هو الوحيد اللي عاجز فيهم الا ان هو اللي بيأمرهم ان هم يقتلوا البشر. عشان كده بيضحك لانه عامل له فخ، وبيجيله واحد وبيحاول يقتله بس بيجي بيست وبيساعده وبيديله فرصة ان هو يروح يستخبى منه، بس بيضرب بيست وبيلاحقه وبيوصل له وبيدخل له من الحيطة وبيقدر يمسكه وكان هيموته. بس داك بيطعنه بالمضرب المكسور، بس ده برضه مش بيأثر فيه لأنه بيخرجه منه وبيضرب داش بيه، وبعدها بيقطع له صوابعه وكان هيموته. بس داك بيعمل نفسه ان هو دايخ وبيعيط وبيطلب منه ان هو ما يقتلوش، وده بيشتته علشان كده بياخد المفك وبيضربه في رجله، وبعدها بياخد العلم وبيغرزه فيه وبيموته. وبيسيب الدماغ المفكرة اللي بيطلب منهم ان هم يقتلوا بنته، بس ما تقلقوش بس بيشوفه وبيخلص عليه. في الوقت اللي داك بيروح يقتل الشخص اللي كان بيشد الجثة، ولما بيتخلص منه بيروح يدور على بنته. في الوقت اللي كان واحد منهم هينفذ كلامه وهيقتل الطفلة بتاخدها روبي وبتقدر تخدعه وبتحط له خنزير بدلها، وده بيخليه يلحقها. ولما بيشوفها داج وبيسمع صوت بنته بيلحقها هو كمان. في الوقت اللي بوب وبريندا بيكتشفوا ان واحد منهم خطف جثة امهم، عشان كده بيطلب بوب من بريندا ان هي تروح تشغل الغاز في الكرفان، وبيروحوا وبيلاحقوا وبيشوفوا وهو بياكل امه. ولما بيشوفوا بيخليه هو كمان يلاحقوا وبيخليه يروح ورا للكرفان، ولما بيهاجمهم بيربط ايديه لحد ما بيهربوا، وبيكونوا حاطين له كبريت في الباب علشان كده لما بيفتحوا بتنفجر فيه، وبيكونوا فرحانين ان هم قدروا يتخلصوا من واحد. وداك بيوصل لروبي وكانت هتديله بنته بس بيوصل اللي بيلحقها وبيضربه، وكان هيموت داج بس لما بيشوف روبي بتهرب بالبنت بيلاحقها وبيسيبه، وده بيدي فرصة لداج ان هو يقوم وبياخد البندقية وبيضربه بيها، وبيفتكروا ان هو مات علشان كده بيسيبه. وبترجع روبي وبتديله بنته وبيكون فرحان ان هو انقذها، وبتكون فرحانة روبي بده. عشان كده لما بيقوم اللي تبعها وكان هيموت داج بتجري عليه وبتاخده وبينطوا من على الجبل وبيموتوا هما الاتنين، وبيرجع لهم داج مع بنته وبيست وبيكونوا فرحانين بيهم لانهم لسه عايشين وانهم ما بقوش لوحدهم، بس برضه بيكون في واحد مراقبهم. وبكده يكون انتهى الفيلم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد.